كنت لاجئ؟ ولا شيء، أنا كنت لاجئ بالأردن، طلعت منها لاجئ على تركيا. بنت الأصلية ما حد نجمك شوفيك الجو نزلت السما وملك الكون. أنا عم شوف الطاقة الحلوة، عم شوف الجمهور اللطيف، يعني إن شاء الله هيك نحن نزيد من ال vibe الحلو اللي موجود هون، لأنه حلو الفرح وحلو الناس تفرح وتنبسط. قلبك دقة لو ما كان العمر بقى يخبرني حبك واللي عم حسه شو بشوف عينيكي والله بغلب الدور. The Voice Kids يعني تجربة حلوة، مهمة بحياتي، محورية ومسؤولية بنفس الوقت، وإن شاء الله بنكون قدها يا رب. ولا شيء، أنا كنت لاجئ بالأردن، طلعت منها لاجئ على تركيا، وسبحان الله سائبة الظروف إني أنا أصور The Voice Kids كأصغر مدرب بالتاريخ بالأردن، فحسيت أنه لحظة هيك فيها شوية مشاعر وعواطف بالنسبة لي، وشاركتها مع الجمهور.